صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم صل وسلم. الحمد لله على حلمه بعد علمه ولا عطفه بعد قدرته. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إنك وانفعني وانفعهم جميعا مع الحاضرين والغائبين والداخلين بالنبي الكريم بالسيد العظيم بالرؤوف الرحيم صلى الله عليه وسلم. انتفاعا بالغا في الدين والدنيا والآخرة خاصة في طريق لمحبتك ومعرفتك مع غاية ثبات والتمكين والتيسير دائما أبدا بسر كلامك العزيز. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. استرحمك يا ارحم الراحمين. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا مع الحاضرين والغائبين والداخلين بين المسلمين في كل مكان بين اهالينا واسرتنا جميعا اينما كانوا بين اهالين بسر كلامك العزيز. ولكن الله الف بينهم انه عزيز حكيم. امين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم إنا نبرأ من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة لنا إلا بك. أعني بهم دائما أبدا في الحال والمستقبل مع سعة في أوقاتنا أرزاقنا مع غاية راحة لقلوبنا وأبداننا. مع غاية راحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا دنيانا على كثرة ذكرك كثرة شكرك كثرة الصلاة على السيد الكريم النبي العظيم صلى الله عليه وسلم كثرة تلاوة كتابك العزيز آناء الليل وآناء النهار خاصة في قيام الليل حبا شوقا من غير سمع ولا رياء. اللهم استرحمك يا أرحم الراحمين. أسألك بعظمتك وكبريائك ثم متوسلا بالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم أن ترزقني القرآن وإياهم أن تخلط بلحمي ودمي وسمعي وبصري تستعمل به جسدي في الدنيا والآخرة على الدوام بالدوام مع غاية ثبات والتمكين وتفهمني منه الآيات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا أرحم الراحمين. أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أن تعطيني ومع المسلمين أجمعين خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وحات به علمك واكفنا شر ما هو ضد لذلك واكمل ديننا واتمم علينا نعمتك تولى قبض أرواحنا بيدك حسابنا بنفسك. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أشكو إليك ما لا يفعل أسترحمك وأسألك ما لا يفعل. اللهم ارحم ذلي وخضوعي بين يديك. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا جميعا مع الحاضرين والغائبين والمسلمين أجمعين من كل وصف ذميم من كل وصف ذميم من كل وصف ذميم يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك محبته ومشاهدته صلى الله عليه وسلم والشوق إلى لقائك وإلى لقائه دائما أبدا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال مع غاية ثبات والتمكين برحمتك يا أرحم. أسترحمك متوسلا باسمك العظيم الأعظم وبوجهك الكريم الأكرم وبحرمة السيد العظم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب أن تمحو من قلوبنا جميعا مع المسلمين أجمعين خاصة الداخلين
كل شيء تكرهه ويكره المصطفى أن تمحو من قلوبنا كل شيء تكرهه ويكره المصطفى أن تمحو من قلوبنا كل شيء تكرهه ويكره المصطفى واجعلنا من أهل التوفيق والقبول مع التوفيق لما تحبه وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى أبدا. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر وقنا واصرفنا برحمتك شر ما قضيت وحزا عظيما في مكارم الأخلاق بلا امتحان. اللهم اسك التوبة ودوامها أبدا ولا حول ولا قوة إلا بالله. نوك المعصية وأسبابها أبدا ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم باعد بيننا بين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطايانا بالماء والثلج والبرد. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا يا بديع السماوات يا حي يا قيوم. إنني أسألك إلهي جنبنا الفواحش ما ظهر منا وما بطن في السر والعلانية أبدا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة لنا إلا بك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. أسترحمك في هذه الساعة المباركة ألا تدع لنا في مقامنا هذا مع الحاضرين والغائبين والداخلين ولمن أوصانا واستوصانا لأي مهم كان من ذكر أو أنثى من قريب أو بعيد لنا ولهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا ميتا إلا رحمته ولا مريضا إلا أشفيته. خاصة ولمن أوصانا واستوصى لمرضاهم أو لمن ينتسب إليهم عنا معهم يا أرحم الراحمين ظاهرا وباطنا ولا مريضا إلا أشفيته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا عدوا ظاهرا باطنا من أعدائنا وأعداء الإسلام من سائر المخلوقات إلا خذلت ودمرت وأهلكت. سبحانك لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. أذقهم يا ضار يا مميت نكال زوال وبال فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أرحم الراحمين. أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك تعطينا يوم المسلمين أجمعين خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وحاط به علمك. واكفنا شر ما هو ضد لذلك واكمل ديننا واتمم علينا نعمتك. تولى قبل أرواحنا بيدك حسابنا. أسترحمك يا أرحم الراحمين. أفد علينا من خيرك وبرك دائما أبدا ظاهرا وباطنا يقظة ومناما في السر والعلانية في الدنيا والآخرة خاصة في طريق لمحبتك ومعرفتك ومن جميع الوجوه. وعزنا من مكرك واستدراجك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسأل منك الجود والإحسان والعفو والغفران والصفحة والأمان وتوبة تجلو أنوارها إساءة الظلمات والإسيان يا رحيم يا رحمن يا كريم يا منان يا بديع السماوات يا حي يا قيوم. إنني أسألك باسمك الأعلى الأعز الأجل الأكرم يا أرحم الراحمين. قد أملت منك الإجابة فأجبني وجل يدك مبسوطة علينا وعلى أهالينا وعلى أولادنا ومن معنا مع المسلمين أجمعين أينما كانوا. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم مجيب
مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمني وياهم جميعا تغنينا برحمة مع المسلمين أجمعين أمن سواك أعزني وياهم من الفقر إلا لك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك عزنا من خوف الخلق وهم الرزق والرضا عن النفس اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم يا خالق الحد والحديد ويا كاشف الضر الشديد علمك بحالنا يغني عن سؤالنا ويا كاشف الضر الشديد ظاهرا وباطنا وما هو في علمك فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور ويا كاشف الضر الشديد ويا ملجأ كل طريد ويا مونس كل وحيد احفظني يوم المسلمين أجمعين من الحد والحديد ومن أيادي الجند والأحرار والعبيد واصرف عنا كل بلاء شديد ظاهرا وباطنا في الدنيا والآخرة ومن جميع الوجوه ما علمنا وما لم نعلم ويا كاشف الضر الشديد واصرف عنا كل بلاء شديد بحق ياسين والقرآن الحكيم كافها يا عين صاد كفايتنا حامي من سين قف حمايتنا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله حفيظ وما أنت عليهم بوكيل اللهم اغفر لأمة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عن أمة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أستر أمة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا من أمة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك من خير كله ما سألك منه السيد الأعظم سيدنا عظيمنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر كله ما استعاذك منه سيد المقربين تاج المرسلين تاج المملكة الإلهية حقا سيدنا عظيمنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب بالمصطفى صلى الله عليه وسلم بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم آمين بسم الله الرحمن الرحيم جزا الله عنا السيد الكريم السيد الأعظم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم أبلغهم منا السلام واردد علينا كرما وفضلا وإحسانا وعفوا منه السلام واجعل سلامه علينا في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين أمانا ظاهرا باطنا دائما أبدا من كل سوء ومن كل مكروه ومن كل معصية ومن كل عدو ومن كل مرض ومن كل مصيبة في الدين والدنيا والآخرة في الأهل والجسد والمال والولد والمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
हम आपको कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप क्या कहते हैं?